مما سبق كالفوا ذكره نتكسو مالتهم كالفوا من الأدلة من رجاوج على تحريم تسور حرام لو كمنه من رجاوج يتبينوا بالجهنال لكل ذي لب يترني أمره بعد بيت لهون سهولو بالجهنال لكل ذي لب بالجهنال حكم تسوير محاضرات نعم مقرر فردوا بالجهنال والدروس يتلاقوا دروسوች والخطب الدينية كدينجات تسرونوا خطبوች نعم وأنه داخل عند مجبا في حكم التسوير تسوير حكم عند مجبا الذي حرمته الشريعة شريعة من يدرجوا كونه تسوير حكم عند مجبا بكل صوره بيت يوم الكلنا وأشكاله بيت يوم كلرو يزتمل بيت يوم يزتمل تسوير حرام له بيت يوم الكل رسميون كذلك بكاميرا ميون بنحت ميون بيت يوم مالك ارم اللون هلو التسوير اهونم محاضرات مكرر دروسات مكرر خطبات مكرر الجوز يقبل حرام من الجوز مالك وما يستثني بتلك المحاضرات لأن المحاضرات قلت له يميوت أيه نسو محاضرات قلت له يميوت أيه نسو والدروس وتنم والخطبة وتنم فعليه بالدليل على ذلك الذي مرة جاء سلوان مرة جاء ولا دليل له لسلمه مرة جاء له ولا دليل له مرة جاء له بل لعل تسورة تلك المحاضرات عندهم من المحاضرات مكرت يكون أشد فتنة من غيرها كي لو تجيبت الجيق فتنة خطوات دروسات محاضرات مكرت فتنة الجيوة أنكبات لا تركوا لمن؟ لأن عوام الناس تروا ما لسنوا يستدلون مرة جاء هذا القتال لنا بتسوير ذلك الشيخ يا شيخ استقرت اسم كرت مرة جاء هذا القتال لنا في محاضرة اسم كرت أو خطبي وخطبات هذا مكرت أو دروس وسلي مكرت بدو على دول تسوير ميتشال لم هونو سوت تراوسو مرة جاء هذا القتال لنا أي حرام نجر شيخاتين إنيا أستاذاتين أي فلتهم حلال سلهون نونجي سلذين نعم راساتين نكرت على من هذا سوت ሰዎች ዕውቀት አላቸው ተብሎ የሚገመቱ ሰዎችን ይከተላሉ እነዛ ዕውቀት አላቸው ተብሎ የሚገመቱ ሰዎችን ይከተላሉ ሐላል አድርገው ይይዛል ማለት ነው ስለዚህ የሙሐደራውና የድሩሱ የኹጠቡ እጅግ በጣም ፈተናው ከባድ ነው የሚሆነው ሌላው ሰው ማለት ዕውቀት የሌለው ሰው ቢቀረብ ዕውቀት የሌላቸው ሰዎች ያለው ዕውቀት የሌለውን ሰው ድርጊት እንደ መረጃ አድርገው አይጠቀሙትም ግን አንድ ሼክ ተብዬ ሲቀረጥ ዳዒ ተብዬ ሲቀረጥ ያንን ሲያዩ ይቻላል ብለው ዓመተና ይቻላል ብለው ያምኑበታልና ከዛ አንፃር ፈተናው ከባድ ይሆናል ማለት ነው አይና وحتى اهل البدع يبدع على بيت الشراف استغلوا تتقموا ظهور صور بعض مشايخ السلفيين سلفيون مشايخوች ከፊሎቹ ግልጽ መሆናቸውን እየተጠቀሙት ይገኛል في الفضائيات የተለያዩ ወሳኝ الإعلام ላይ ብዙሃን መገናኛዎች ላይ ሰለፊ የሆኑ መሻይኾች ከፊሎቹ ማለት ነው ግልጽ መሆናቸውን أهل البدع እየተጠቀሙ ይገኛሉ ለጣዕኒ ለመተቸት بالدعوة السلفية دعوة السلفية ለመተቸት ማለት الدعوة السلفية ለመምሳት እየተጠቀሙት ይገኛሉ ማለት حتى أهل البدع استغل ظهور صور بعض المشايخ السلفيين في الفضائيات للطعن في الدعوة السلفية دعوة السلفية أي مكتوبات للجن هنا كل تنوع مسات يجينا لنا وقالوا إن هؤلاء السلفيين إنهم سلفيين يبالوا وإن أصحاب الدعوة السلفية دعوة السلفية بالبيتوج متناقضون في أحكامهم أحكام التاتشولي رسب التاتشو يميقاتلنا يميفالسوا سوچناتشو إيالو نعم እየተቹ ይገኛል ማለት እነኚህ الدعوة السلفية ላይ አለን የሚሉ ሰዎች
እርስ በርሳቸው ነዓም አህካማቸው የሚጋጭ ነው በማለት ከፊሉ ሐላል ነው ብሎ እየተገለገለው ይገኛል እየተቀረጸ አሉ ሌላኛው ደግሞ ሐራም ነው እንዳለ በዛው ቀጥሏል ስለዚህ አህካማቸው ላይ የሚጋጩ ሆናቸው እነኚህ ሰለፊ የሚባሉ ሰዎች እያሉ ይህን ማለት ነው ጥላሸት ለመቀባት ይህን ፍርሳ ተጠቅመው ይገኛሉ ሙብተዲዓዎች ማለት ነው ምን ያሉ فبالامس ትናንት كانت تصور ነበረ عندهم الناس ጋር من كبائر الذنوب ከተላላቅ ከሆኑ ወንጀሎች ነበረ ይላል واليوم ዛሬ ደግሞ لا بأس به ምንም ችግር የለውም ዛሬ ምንም ችግር የለውም فبالامس كان التصوير عندهم من كبائر الذنوب واليوم لا بأس به ዛሬ ግን ችግር የለውም ይሄው እየታዩ ነው ስለዚህ በአህካማቸው ላይ አንድ ነገር አንድ አመት حرام ያደርጉታል አንድ አመት ደግሞ ሐላል ያደርጉታል ከቢሎቹ حرام ነው እንዳሉ ቀጥለዋል ከቢሎቹ ደግሞ ሐላል ነው ብለውታል ስለዚህ እርስ በርሱ የሚጋጭና የሚፋለስ የሆነ ፍርድ ባለቤቶች ናቸው እያሉ በዳዕወተ ሰለፊያ ላይ ያሉ ሰዎችን ለማምጣት ዳዕወተ ሰለፊያን የሚጓዙበት የሆነ ትክክለኛው መንገድ ለማምጣት ናም እየተጠቀሙት ይገኛሉ ማለት ነው ከዛ አንፃር እጅግ በጣም እየጎዳን ያለው ድሩሶችና ሙሐደራዎችን ኹጡቦችን መቀረጽ ማለት ነው ولقد انتشر التوحيد والعقيدة توحيدنا عقيدة تسرايتوال برقد تسرايتوال الصحيحة تكلن يهونش عقيدنا السليمة نزه هونش عقيدة نعم إن توحيد برقد تسرايتوال والسنة النبوية نبي ويهون السنة اللي هو تسرايتوال والمنهج سلفي هو منهج اللي هو تسرايتوال في مشارق الأرض ومغاربها بمسراقهم بمقربهم مالتهم انتشر التوحيد توحيد برقد تسرايتوال والعقيدة الصحيحة السليمة إذن نترك لنا يونك في معقدة يمنت تسرايتوال والسنة النبوية النبي يهون السنة إنه تسرايتوال والمنهج سلفي هو منهج تسرايتوال في مشارق الأرض ومغاربها مدر الله بمسراقهم بمقربهم مالتهم بدون هذه الوسيلة منكرة اتشي منكرة يهونتشو مدرشان نعم ሳይጠቀሙ ሰዎች ማለት ነው ሳይጠቀሙ የአላህ ደጋግ ባሪያዎች ድሮም አሁንም ማለት ነው ተውሂድና ትክክለኛ የሆነው ዐቂዳ እምነት ትክክለኛ የሆነው ነብያዊ ሱና ትክክለኛ የሆነው የሰለፎቻችን መንሃጅ በመስራቁም በምዕራቡም እንዲሰራጭ ተችሏል ተሰራጭቷል بدون هذه الوسيلة منكرات منكرة የሆነው ዲናችን ላይ መጥፎና ቀፋፊ የሆነው መንደርደሪያ አማካኝ ሳይጠቀሙ ቪዲዮ ካሜራ ይባላል ማለት ነው وكان الرعيل الأول يمجمرው ትውልድ ነበረ وكان الرعيل الأول يمجمرው ትውልድ ነበር بصدقهم በእውነታቸው እውነተኞች ስለነበሩ ማለት ነው وإخلاصهم በإخلاصaቸውና በእውነታቸው ማለት እውነተኞች በመሆናቸውና በإخلاصaቸው يعلمون يستمرون نبرا من يقصدهم النسن أصبوا يميمة أيوان سو دين الإسلام يستمرون نبرا مالتنا وكان الرعيل الأول يمجمروا تولد مالتنا الرعيل الأول بصدقهم بصدقاتنا وإخلاصهم بإخلاصاتهم يعلمون ما يقصدهم دين الإسلام نعم لما أصبوا النسوغا يميمة يستمرون ሲያስተምሩ በትክክል በእውነት ማለት ነው እና በእخلاص ለአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ብቻ ነገሮችን ተረስተው ማድረግ ማለት ነው ثم يرجع هؤلاء الى بلادهم ከዛ እነኛ የተማሩ ሰዎች ማለት ነው ያንዳንዱ አኢማ ጋር ሰዎች ይሄዱ ይማራሉ እስላምን ማለት ነው وكان الرعيل الاول የመጀመሪያው ትውልድ ነበረ بصدقهم በስድቃቸውና وإخلاصهم ልባቸው ላይ በነበረው إخلاصና ስድቅ يعلمون يستمرالو بيقصدوهم دين الإسلام النسن يستواتشون مالتنا أصبوا بمثال دين الإسلام يستمرالو ثم يرجع هؤلاء كذام الذين ملسال إلى بلادهم ولا هجراتهم يملسال ثم يرجع هؤلاء إلى بلادهم ولا هجراتهم يملسال فينشرون
ما تعلموا من التوحيد والعقائد الصحيحة والمناهج السليمة والأحكام والفقه في الدين من يتوجه تماريوش مالتنا ودرساوش كتمارو بهالا يرجعوا يملسالو هؤلاء إلى بلادهم وده أقراتهم يملسالو أقراتهم كتملسوا بهالا فينشرون يستمرالو ما تعلموا يتمارون يستمرالو من التوحيد والعقائد الصحيحة تذكرن يهونوا عقائدهم يستمرالو أقراتهم تلاقوا مشايخوش قالوا نهيد تمروا يتمارسون وقت مالتنا يزود أقراتهم تملسوا أقراتهم قبطر يستمرالو والمناهج السليمة إن يهونون منهج يستمرالو والأحكام ما استمرالو والفقه ما استمرالو في الدين بل لا يعلم جنزابي يستمرالو إيه نو لكن نعم بالملك نو كان بتولد ولا بتولد إيه هذا لو أنجي الوسيلة المنكرة منكر يولين وسيلة الدرجة بمتأكل النبرم الرأي الأول يمجمع تولد يستكمل له مرض إن دروسنا محاضرات الخطب الدينية تناوي هنو خطبات مالتنا إنه يبس فتنا أيام الدنيا لمن بتنقطع مثل مالتنا يزرقوا يقولنا بكاميرا يتدربوا يقولون مالتنا يبس فتنا شو بتأم كبرناه عندنا عوام الناس تراوسوا مالتنا يا مشايخوችን ቅርጽ ሲመለከት ማለት ነው ይቻላል ማለት ነው እያለ ሐላል ነው ብሎ እንደምን ይገፋፋል ከዛ አንፃር ከባድ ነው የሚሆነው ፈተናው ተጨማሪ ደግሞ የቢድዓ ባለቤቶች አሁን ስለፊ የሆኑ መሻይኾች في الفضائيات ላይ መታየታቸው ሶሻል ሚዲያ ላይ ወሳይል ኢዕላም ላይ መታየታቸው الدعوة السلفية እንዲተቹትና እንዳፈለጥሉት نعم منسئ مكنيات مالتهم إنني سلفيين من السوّج إن الدعوة السلفية يتكتل ويمن السوّج متناقضون في أحكامهم بأحكاماتهم متناقضون ناتشو بفرداتهم رس برساتشو يميقات السوّج ناتشو فبالأمس كانت تصور عندهم من كبائر الذنوب واليوم لا بأس به تنانت إرم نبرة كنسبة كتنان لك وانجل نبرة يمين أمنت ነበራቸው ዛሬ ደግሞ እነሱ ጋር ምንም ችግር የለውም ብለዋል ስለዚህ በአህካማቸው ላይ የሚጋጡ ሰዎች ናቸው ብለው نعم ተማማዎች ማለት ነው እንዲተቹ الدعوة السلفيانና ትክክለኛ ሰለፊ የሆኑ ሰዎችን ለመምታት መንገድ አድርገው እየተጠቀሙ ስለሆነ ትምርቶችን ድሩሶችንና ኹጥባዎችን ሙሐደራዎችን የቀረጹ نعم نشر ማድረግ ፈተናው በጣም كباد اندون يادرقوان لمن التوحيد والعقيدة الصحيحة توحيدنا في كل أن يهونوا عقيدة النبي عليه الصلاة والسلام سنة سلفوتات المنهاج في مشارق الأرض ومغاربها بمسراقهم بمغربهم انتشار درقوان ولله الحمد والمنة تسرائفا قل بدون هذه الوسيلة المنكرة إن حرم يهونون درجة سيجلقلوا مالتنا بفيديو بكاميرا سيقرصوا نعم شيخوች الله እውቀት የተጣቸው ተማሪዎችን ያስተምራሉ ተማሪዎች ከተማሩ በኋላ ወደ ሀገራቸው ይመለሳሉ ሀገራቸው ተመልሰው يعلمون الناس التوحيد توحيدنا يستمرالو والعقائد الصحيحة تكرن يهونو عقيدة يستمرالو والمناهج السليمة إلين يهونون مناهج يستمرالو ሀገራቸው ገብተው والأحكام يستمرالو والفقه في الدين بل الله يالن ግንዛቤም ያስተምራሉ በዚህ መልክ ነው ሸሪዓችን انتشار يادرجوا هذا والله أعلم صلى الله وسلم على نبينا محمد